السلام عليكم، صحيتو، مساء الخير عليكم. غدوة إن شاء الله رمضان، وصحة رمضان، وكل عام وأنتم بخير ورمضانكم مبارك. وحنا هنايا هنا في centre-ville تاع شيكاغو. هذا ال building، هذا building محكمة فيدرالية معروف هنا في أمريكا في شيكاغو. وحنا ماشيين، هذه تاني محكمة فيدرالية هنايا. نعم، وقيل المحكمة هذه هي. هنايا هي هذه المحكمة الفيدرالية، هذه هي David McCorny Darkston United States Courthouse. هذا courthouse المحكمة الفيدرالية، الجهة اللي من هنا. كي غير كملنا الخدمة احنا مروحين، راهي راهي déjà قريب 7. كنت تشوف احنا في البولفار هذا، في البولفار احنا في ادمز، راح نحكموا البيس اللي وصلنا للحومه. هذه street هذه اللي نشوفوا فيها اللي جايزين عليها قبل كورونا العام اللي فات 2019، ماشي 2020، 2019 كانت very busy، يعني occupée ديما la ligne هنا كاع غلقوا بزاف les restaurants، يعني اللي كيما نقولوا حنايا لوكس، يعني سكروا يعني pour de bon على جال المشكل تاع كورونا. دركا حنا راح نقطعوا une rue spéciale معروفة اللي هنا مشهورة، هي State Street. انا زمان كنت نخدم هنايا، كنت جاكسون مع State بحدا البيرو تاع l'immigration، مكتب الهجرة. المكتب الهجرة بدلوه ولا على كونغرس. هاك تشوف قاطعين الطريق. هذه هي البنكة، هذه البنكة تاعي Bank of America. هذه هي، احنا ماشيين هنا. هذه la banque، Bank of America. نقطعو على ماكدونالدز باش نحكمو البيس من الجهة اللي من هين تجينا ساهلة مليحة. الصباح juste منا الساعة كم؟ الساعة juste على 7 كاك، 7:30، يا 7:30 كنت هنايا. normalement مع 3، 3:30 نكونوا في الدار. وعندك ماكدونالد راهو لهين، وعندك غادي يطلب على روحك تسول. هادي nail shop، يعني شحال يدخل والو، ماشي حتى des Chinois اللي يخدموا ال nail shops، هما la plupart منهم nail spa، هم la plupart منهم الفلبينيين ولا واش البلاد الاخرى كيفاش يعيطوا لها، كامبوديا، ماشي كامبوديا، نسيت الاسم تاع البلاد هذيك. restaurant Venezuelan، Venezuelan Arepa Bar، Dunkin' Donuts، 7-Eleven. ها خوك عندك يطلب لهنا، ربي يعاونه. Oui كنقطعو الطريق هنايا، جايزين دركا على هادي Van Buren، le pont هذا. عن بالك زمان هنا بزاف فيلمات هنا à l'époque في السبعينات، بزاف les films يفيلم تحت ال pont هذا ولا لا، surtout وقت شارل برونسون، وقت كيفاش يعيطولو الاخر اللي يلعب في فيلم tourna الفيلم تاع بابيون هذاك، الله غير نسيت انا اسمه. عنده واحد ال movie تاني يعيطولو Bullitt. هادي restaurant، oups هادي restaurant نفوتو بالعقل، وقيلا restaurant russe. هادي هي restaurant russe، مانيش متأكد بصح je pense. بلا الشناوة مساكن، عماكم ولا يضربوهم هنا في البلاد هادي. حامل شنو العباد هادو هنا في بلادي يتعداو غير على واحد ضعيف، حيوانات. المهم خليكم على خير. هنا وصلنا دركا Michigan Avenue، Michigan Street، سما هنا في حدا ال lac ماشي بعاد. يعني 2 years، يعني عامين من قبل الوقت هذا هذيك كاع okay الغاشي، دركا الحالة تبدلت. هاو étudiant مع حبيبته يقراو ما يلعبوش، حنا نلعبو بالقرايه. جهة ال bus، ال bus okay، ال bus نشدوه من هنا. هذا رقم 147، هذا يمشي حتى ل ال north تاع North Sheridan تاع شيكاغو. الباص تاعي رقم 26 اكسبريس، يمشي على الواحد. يبقى لنا وهذا عندكم park لهنا، ال Grand Park هنا. هيا خليكم على خير، السلام عليكم، وغدوة صحة سحوركم وصحة فطوركم، هيا وصحة رمضانكم.